بصفتك عضو جماعي من أجل المشاركة والمناقشة ديال الهموم ديال الشباب، وكذلك الإنصات لمختلف المتدخلين اللي حاضرين واللي تيمثلوا جميع المشاريب وجميع الأطياف ديال الجهة. ومن خلال هذا اللقاء تنتمناو بأنه نعطيو واحد الدفعة للحزب ديالنا في الجهة ديال سوس ماسة، انطلاقا من واحد العدد ديال المقترحات من أجل التحفيز على المشاركة السياسية للشباب، لأنه اليوم باش نزيدوا بلادنا القدام لابد أننا نأمنوا بالقدرات ديال الشباب ونتصنتوا لهم ونحاولوا أننا نلقاو الحلول الناجعة للإشكاليات والمشاكل اللي تيعانيوا منها، وكل هذا تحت القيادة السديدة لجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده.